السلام عليكم تلاميذتي الاعزاء تلميذاتي العزيزات، كنتمنى تكونوا على خير. الدرس ديال اليوم هو لونغ كومونيكاسيون. demander accepter refuser une autorisation. شنو هي الاوتوريزاسيون؟ هي لا بيرميسيون، هو الاذن. يعني غنشوفوا demander une autorisation يعني طلب الاذن، accepter autorisation يعني موافقه على هذا الاذن، refuser يعني رفض هذا الاذن. هذا نشوفوا الديالوغ سويفون. كليونت puis-je prendre un chocolat؟ الوغ لا كليونت هنايا كتطلب، كتقول داك الشخص اللي كاين في داك المتجر واش ممكن ناخذ واحد الشوكولا. لا جيرونت دو لا باتيسري، هادي المسيره نتاع ديك لا باتيسري، قالت ليها وي فو بوفي لو بروندر، قالت لها وي ممكن انك تاخذيه. La cliente, merci beaucoup. Gérante de la pâtisserie, vous pouvez prendre le chocolat que vous voulez. قالت لها ممكن تاخذي الشوكولا اللي بغيتي. Cliente, c'est gentil à vous، يعني هذا لطف منك. Alors دابا غنحاولوا نشوفوا الدرس. نبداو. Que demande la cliente؟ Alors la cliente هي دي شنو كتطلب؟ puis-je prendre un chocolat؟ حنا غادي نكتبوا، ما نكتبوش الجمله كيف ما هي. La cliente غنكتبوا demande. Comment la demande؟ la cliente demande l'autorisation de prendre un chocolat. غادي نديرو elle demande l'autorisation de، d'accord، ما عنديش فين نكتبها هنايا، de prendre un chocolat. D'accord. Comment la demande-t-elle؟ يعني او comment le demande-t-elle؟ يعني هاد la permission كيفاش كتطلبها؟ حنا غادي نقولوا elle le demande avec politesse. غادي نكتبوها هنايا elle le demande avec politesse، يعني بالصواب، يعني بواحد الادب. ماشي قالت لها je veux ان شوكولا، لحقاش استعملت معها بويج هو واحد لو فيرب، سي لو فيرب بوفوار مصرف لو سوبجونكتيف، داكوغ، ومنو كنقدروا نستعملوه باش نعبروا على بوليتيس. que lui répond la personne du magasin؟ شنو قالت لها وي vous pouvez le prendre. غادي نقولوا حنايا سميتو لا بيرسون دو ماغازان، نقولوا الى اكسبتي، فما نعاودوا كلشي حيت عندي ستار صغير. الى اكسبتي ماذا؟ الى اكسبتي سا دوموند اللي هي prendre le chocolat. Il a accepté sa demande. D'accord. قالك السؤال الآخر propose différentes façons en te servant du tableau je retiens. يعني من خلال هذا الطابلو هذا غادي نعاودوا مثلا هما لي بارول ديك الى اكسبتي، نشوفوا لي بارول ديال لا باتيسري. قالت لنا وي فو بوفي لو بروندر، يعني هذه كيفاش استقبلت لا دوموند ديال لا كليونت كانت بالقبول، يعني فو بوفي لو بروندر. حنا اش قال لنا في السؤال؟ قال لك سميتو، قال لك غادي بروبوز ديفيرونت فاسون، يعني غادي تعاود هي الاكسبرسيون اللي فيها القبول هي وي فو بوفي، داكوغ. غادي نحاولوا نبدلوها ونديروا بلاصتها وحده اخرى. ها هما كاينين اكسبرسيون بوغ اكوردي هي اكسبتي، يعني قبول. نقدر نقول وي جو فو بيان، داكوغ، ولا نقدر نقول افيك غران بليزير، نقدر نقولوا افيك غران بليزير مدام، داكوغ. نخليوها ونقدروا نقولوا avec grand plaisir vous pouvez le prendre، ou là tout simplement avec grand plaisir نضربوا على هذه كلها. d'accord. alors la question 3 شنو قالوا لنا؟ la personne du magasin refuse que peut-elle bien répondre؟ قالك في حاله الى هاد لا جيرونت ديال لا باتيسري الا هي رفضت الطلب ديالها شنو غتقول لها؟ داكوغ. varie les expressions t'appuyant sur la rubrique je retiens، يعني عطيني شي اكسبرسيون من هنا. مثلا هنا قالت لها وي فو بوفي لو بروندر، يعني قبلت الطلب ديالها، حنا هنا غادي نرفضوا. غادي نقدر تقول لها نو، هانتوما شوفوا je suis désolée je ne peux pas ce n'est pas possible je ne peux pas accepter ça. نتابعوا ما غنديروش مع اون كليونت، هذه داخله في لونغاج فاميلي ما غنستعملوهاش. جي لو ريغري دو دير نو، بحال هكذا جو سوي دون لو ريغري دو، حنا نقولوا نو جو سوي désolée. مثلا non je suis désolée، وغادي نديرو accent e حيت c'est une gérante. alors ce n'est pas possible، نقدروا نديرو هنايا جوج ديال لي اكسبرسيون ديال لو refus، ماشي غير وحده. ce n'est pas possible. d'accord. alors هذا الدرس اليوم عندنا فيه
demander, lorsque je demande une autorisation, ملي كنطلب الإذن كنطلبو بواحد بحال l'expression اللي هي puis-je هي. Lorsque j'accepte تنستعمل oui vous pouvez. هادو هما les expressions ديال accepter une autorisation. ها هما عطاهم لينا هنايا كاينين بزاف. كاينه permettez-moi de وكاينه je vous demande de bien vouloir m'autoriser. هادي بالنسبه اغلبيه الاوقات نستعملوها في لا لاتر دو دوموند اوتوريزاسيون من الاحسن. داكور ما كتكونش في لوغال. بيج افوار فوتر اوتوريزاسيون هادي كتكون في لوغال. داكور ايتي بيرمي دو هادو كلهم تيكونوا في لوغال. هادي الوحيده اللي نقدروا نستعملوها في اون لاتر دو دوموند اوتوريزاسيون. هنا كاينين لي زيكسبرسيون اللي باش كنقبلوا وي بوركوا با علاش لا جو فو بيان جاكسبت افيك بليزير يعني بكل شرف. تيان سي اون بون ايدي. وانتبهوا راه اي وحده كتستعمل مثلا اون دوموند ماشي اي جمله غتجي معاه. مثلا الى استاذ شي تلميذ طلب من الاستاذ قال ليه مسيو اسكو جو بو سورتير او تواليت. الوغ هنايا ما غادي يقولش الاستاذ وي بوركوا با نو خاصو يقول ليه وي جو فو بيان ولا جاكسبت داكور ولا فو بوفي سورتير. داكور نمشيو دابا للتمرين ديال نمشيو للتمارين ديال الصفحه 33. داكور ونحاولوا نفهموهم باش نقدوهم مزيان. Alors, souligne les expressions utilisées pour demander une autorisation dans les phrases suivantes. غادي نسطروا على les expressions اللي محطوطين لنا اللي فيهم demande une autorisation. D'accord يعني حنا خاصنا نكونوا حافظينهم وما كرهناش تحفظوا. La première phrase. Excusez-moi monsieur, est-il permis de se garer ici? D'accord. Alors les expressions qui permettent de demander est-il permis de المسموح. D'accord. Est-il permis de Pardon, vous permettez que je partage votre table. Alors انايا واحد تقول لي سمح لي واش ممكن نتقاسم معك الطبله ديالك. Alors انايا vous permettez que d'accord l'expression. Bonjour mademoiselle, puis-je recevoir un ami dans ma chambre s'il vous plaît? C'est le numéro 14. Alors انا واحد الشخص كيدور ممكن في لوطيل شي اوتيل هنايا كيتصل بها داك اللي جالس في لا شامبر تيقول لها واش ممكن نستقبل واحد الصديق ديالي في الشامبر ديالي عافاك راه لا شامبر رقم تاع 14. الوغ باش يطلب لنا هذا الاذن قال لها puis-je recevoir. الوغ عندنا هنا puis-je. Monsieur le directeur, pourriez-vous m'accorder l'autorisation de faire un reportage sur votre établissement? Alors هذه كتكون في رساله هذه ماشي اورالمون. يعني شنو كيطلب هذا الشخص؟ كيطلب انه يدير واحد الاذن باش انه يدير واحد الروبورتاج داخل المؤسسه ديالو. الوغ كيفاش طلبنا الاذن هنايا؟ طلبنا pourriez-vous. داكور لا pourriez-vous m'accorder l'autorisation de كلها. À ton avis, comment peut-on justifier le choix de ces outils? C'est une question. حتى هو في une autorisation وهي comment غادي نديرو peut-on يعني on peut. Je développe et je réinvestis. Imagine des situations pour les énoncés suivants. هنايا عندنا des énoncés. اشنا هي l'énoncé؟ l'énoncé هي الجمله المنطوقه اللي تيقولها الشخص اللي كيستعمل فيها لو pronom je, tu, ma mère بحال هكا. لا سيتوياسيون يعني الوضعيه qui parle à qui يعني شكون تيهضر مع من تيهضر وعلاش تيهضروا. Puis-je me servir de votre téléphone? هنا نقدروا نقولوا باغ اكزومبل شكون قال هذه الجمله. ممكن نقولوا ان امي مثلا هذا ما كايناش اس ان امي اش كيدير هنايا puis-je me resservir. كاينه ان اكسبرسيون puis-je يعني اش كيدير واش هو اسكيل دوموند اون اوتوريزاسيون واش كيطلب الاذن ولا اكسبتي ولا ريفوزي. هنا سي اون دوموند حيت كاينه بيج هل يمكنني. الوغ ان امي demande l'autorisation de qui? Demande l'autorisation de son camarade مثلا باش ما نعاودش نقولوا de son ami باش ما يعاودش يكون تكرار. de son camarade شنو هي de son camarade pardon. alors de son camarade شنو هو الاذن علاش؟ un ami demande l'autorisation de son camarade de prendre هالفكره هي ولكن ما نقولش votre de prendre son téléphone. ملي كنبغيو لا سيتوياسيون كنهضروا بضمير الغائب de prendre son téléphone. D'accord. Alors un ami demande l'autorisation de son camarade de prendre son téléphone. حنا بغينا هنا الوضعيه. Est-il permis de fumer dans cette salle? alors هنا شنو عندنا؟ هنا ما عندناش اون اكسبتاسيون لا ان ريفو. عندنا دائما حنا في لا دوموند. داكور باش عرفنا اون دوموند دوتوريزاسيون باسكو فيها ايتيل بيرمي دو اللي هل مسموح. الوغ فلا شكون اللي غادي يكون نهضر هنايا؟ ايتيل بيرمي دو فيمي دون سيت سال. سو كي بارلي ايسي في هذه الجمله داك اللي تيكمي يعني ان فيمور مع من تيهضر
نقدروا نقولوا كيهضر مع واحد السرباي او سيرفور. علاش كيهضروا؟ الدوموند دوتوريزاسيون، كيطلب منه الاذن واش ممكن يكمي في هذيك لاصال. وغادي نقولوا ان فيمور demande l'autorisation au serveur de fumer dans la salle. D'accord? Alors, un fumeur demande l'autorisation au serveur de fumer dans la salle. Je vous demande de bien vouloir m'autoriser à organiser une réunion dans la salle de conférence. Alors, هذه fait une demande d'autorisation باش عرفناها حيت باديه من je vous demande de bien vouloir m'autoriser à. D'accord? هذه c'est une expression اللي كنستعملوها في la lettre. ما كتستعملش اورالمون. شكون اللي غيكون قالها هنايا؟ غادي يقول مثلا قالها واحد مثلا ان بروفيسور. من قالها؟ الان ديريكتور. داكوغ. اشنو طلب منه؟ طلب منه الاذن باش انه ينظم واحد الاجتماع في لاصال ديال الكونفيرون، يعني في لاصال في قاعه الاجتماعات. وغادي نقولوا ان بروفيسور demande l'autorisation à son directeur, يعني المدير ديالو، شناهي؟ d'organiser une réunion dans la salle des conférences. Voilà. Alors, dégager, السؤال الثاني dégage les expressions utilisées احنا سطرنا عليهم déjà, d'accord. كل وحده شنو فيها. Comment peux-tu expliquer le choix de ces moyens? Alors علاش كل جمله مختلفين فيها. هنا بالنسبه للألوغال puis est-il permis de ce sont des expressions اللي كنستعملوهم à l'oral. هذه c'est une expression على حساب سميتو هنايا كاينين في واحد المكان. يعني كاين entre deux amis. هنا c'est une conversation entre un serveur et un سميتو un fumeur. هنا entre un directeur et un professeur. هادي يعني علاش comment peux-tu expliquer le choix de ces moyens? Ça dépend. هادو حيت à l'oral هادي à l'écrit. Alors les A et B كنستعملوا des expressions à l'oral. D'accord? وهاديك la phrase C كنستعملوا à l'écrit يعني dans une lettre. حيت ما يمكنش نكتب انايا، ما يمكنش ندير نقول للمدير ديالي في رساله puis-je organiser une réunion dans la salle de conférence. D'accord? À partir de ces situations, d'abord غنشوفوا العكس. Formule des énoncés pour exprimer une autorisation acceptée et une autorisation refusée. نعطوك un ouvrier demande à son patron l'autorisation de changer d'atelier. نطلبوا منك نعطوك اسميتو، نعطوك جمله وضعيه غادي خصك انت دير انونسي. شنو هي انونسي؟ هي الجمله اللي نتقبلها داك الشخص. ولكن هنا ما طلبوش منا اون دوموند دوتوريزاسيون، طلبوا منا غتقبلها اكسبتي وغترفضها. الوغ ان اوفري شكون واحد العامل دوموند ا سون باترون، يعني كيطلب من الشاف ديالو الاذن باش انه يبدل البلاصه اللي خدام فيها. الوغ كيفاش غيجاوبوا؟ لو باترون هو اللي غيهضر وغادي نقولوا مثلا غادي نقولوا اكسبتي وي vous pouvez. الفكره عندنا هي هادي، نقدروا نديروا هادي نحطوها هنايا وي vous pouvez changer d'atelier. داكوغ. هنايا اللي كيهمنا هو خاصنا تكون عندنا اكسبرسيون ديال اكسبتي. ها هي. دابا غنشوفوا العكس. non je suis désolé, je n'accepte pas que tu changes. كل مره كيفاش على حساب الجمله اللي كتفرض لنا واش نصرفوا لو فيرب ولا ما نصرفوش. داكوغ. داتولي حنا درنا وحده فيها اكسبتي وحده فيها ريفوزي.
Un homme demande à son voisin l'autorisation d'utiliser son arrosoir. واحد الشخص كيطلب من الجار ديالو انه ياخذ من عنده ديك لارغوزوار باش يديروا العشب في الجرده باش كيرازيوه. الو غادي يقول ليه هنايا اول حاجه ممكن يعني غنقولوا قبول غايقول ليه وي. مثلا حنا نستعملوه من خلال القاعده عندنايا وي افيك بليزير، مثلا بكل فرح وي افيك بليزير. مثلا احنا دابا بينا نرفضو غنقول ليه non vous ne pouvez pas vous ne pouvez pas utiliser mon rasoir mon arrosoir pardon ماشي pardon arrosoir ماشي انا مشيت مع ديك الاخرى. arrosoir هي باش كنسقي الجرده باردون سمحوا لي باش كنسقي الجرده on arrose les plantes. Un élève demande à son professeur l'autorisation de changer de place. Alors في الاول غنديرو accepter وغادي نقولوا اش غايقول لي الاستاذ oui tu peux changer de place. هنايا علاش استعملت tu حيت انا الاستاذ اللي كيخاطب التلميذ ما غيستعملش معاه فو حيت هو اصغر منه غيستعمل معاه تو. هنا استعملت فو حيت الجار مع جارو يعني ما كاينش واحد العلاقه بيناتهم كنستعمل معاهم لو فو. نفس الشيء انايا كاين واحد الخدام مع الباترون ديالو ما غيستعملش معاه تو غيستعمل معاه فو. يا الباترون يقول فو حتى سميتو حتى لوفري تيقول فو لانه العلاقه اللي كاينه بيناتهم علاقه شغل فقط. alors oui tu peux changer de place. دابا غنشوفوا العكس غادي يقول لي الاستاذ مثلا non ce n'est pas possible ce n'est pas possible بحال هكا. داكوغ جيسبر انكم تكونوا فهمتوا شويه الدرس. ولكن المهم اللي خاصكم تعرفوا هو انه راه ما كاينينش غير هاد لي زيكسبرسيون، راه كاينين بزاف ديال لي زيكسبرسيون ديال اكسبتي اللي ممكن حنايا نستعملوهم. داكوغ اللي ممكن نستعملوهم مثلا الوغ بالنسبه لسميتو بالنسبه لدوموندي راه كاينين بزاف. عندنا دوموندي اون اوتوريزاسيون عندنا اسكو من غير دوك اللي كاينين في الكتاب اسكو جو بو وكاينه اوسي جو بو وكاينه اوسي عتاني est-il autorisé de d'accord est-il autorisé de كاين عاوتاني بحال هكا permettez-moi de هادو كلهم كنستعملوا معاهم لانفينيتيف يعني لو فيرب اللي كيجي من بعد منهم ما تيكونش مصرف. est-ce que je peux sortir est-il autorisé de sortir permettez-moi de sortir. d'accord pour accepter كاينين هما نيت ممكن هو نستعملوهم نقدر نقول مثلا داك اللي بنخاطبو نقدر نقول ليه وي اول حاجه دوي ضروري تكون tu peux وكنستعملوا معاها لانفينيتيف. d'accord est-il autorisé de هذه ممكن نردها accepte نقول وي il est autorisé de وكيتبعها لانفينيتيف. permettez-moi de هنايا غادي نقولوا الجواب تاعها oui je te ou je vous permets de. على حساب الا كنت تهضر مع صديق ديالك غتقول لي جو تو بيرمي دو بروندر مون ستيل مثلا واحد ما كتعرفوش غتقول لي جو فو بيرمي دو مثلا دو باسي بار سيت فوا بار اكزومبل. هادو كلهم حتى هما بلس لانفينيتيف. بالنسبه للريفوزي هادو راه قلت لكم من غير دوك عندكم في الكتاب عندكم مثلا ضروري ديك نو سي امبوسيبل مستحيل. داكوغ على حساب الوضعيه هادي بلا ما ندير مع حتى شي فيرب كتكون بوحدها نو سي امبوسيبل ولا il n'en est pas question elle n'en est pas elle n'en est pardon ok
كايناش هادي اي نون ني با كيستيون يعني بدون نقاش، ما تناقش معايا في هذه المساله. مثلا باغ اكزومبل كتجي واحد البنت تقول ماماها ماما اسكو جو بو فواياجي توت سول، الوغ لا ماما كيفاش غتجاوبها؟ تقدر تقولها نو اي نون ني با كيستيون يعني بدون ما تناقشي معايا، ولا تو سامبلومون با كيستيون. هادو من الاحسن تستعملي معاهم دائما نو في القدام، دائما تكون نو في القدام. الوغ جيسبر انكم تكونوش فهمتوا شويه الدرس داكوغ، واخا مشيت فيه شويه سريعه لانه سهل جدا، ونتلاقاو حصه اخرى مع درس جديد ان شاء الله.